حبيبي ليا. Tu me reviendras, ton cœur est à moi. ارحل وسافر غير الأوطان، فرحك ودمعك أنا الإنسان. وحدي وحدي أنا وحدي، أكابر وين ألم طوفان. يا ربي يا معبود رجعني الغالي للدار يعود، رغم العذاب والأسية أدعي الأفراح ليكونيا. Tu me reviendras, ton cœur est à moi. ترجع ليا حبيبي ليا. Qui d'autre que moi saura te donner son âme et son cœur sans jamais compter. Lui saura lire sur ton visage tous tes désirs, même les moins sages. Oh, souviens-toi de tes promesses, de tes serments, de ta tendresse. Le corps aussi garde en mémoire le doux parfum de notre histoire. ترجع ليا حبيبي ليا، ترجع ليا حبيبي ليا. Inch'Allah, tu me reviendras, ton cœur est à moi. ترجع ليا. Bonsoir, bonsoir à toutes et à tous. Azul fellawen ayetma yessetma، azul ameqqran، مرحبا يسون، صحة فطوركم. الناس اللي كانوا صايمين، الناس اللي ما صاموش نقول لكم صحة ومن سنون. Alors donc السا كيما تعرفوا c'était samedi، السبت اليوم درنا tout à l'heure une vidéo. Maintenant, je vais faire une autre vidéo concernant un sujet que déjà تكلمت عليه ومازالوا الناس مازالوا ما فهموش، نزيد ان شاء الله نتكلم عليه، هو نتاع l'escroquerie. قبل هذا كنتوا تسمعوا في لطيفه تونسيه، très très belle chanson، ان شاء الله ان شاء الله ترجع ليا، ان شاء الله ان شاء الله tu reviendras. C'est une très très belle chanson. ساعات كي نبدا des vidéos نتاعي الناس يطلبوني في بعض des chansons، كي كل خطره ندير تاع ناس اخرين، اخرين يحبوا chanson kabyle، اخرين يحبوا chanson شاوي، اخرين يحبوا الشرق، اخرين يحبوا منا. C'est l'art كما يقول الانسان، c'est هذه هي. الناس شتي الغناء، شتي تسمع الغناء، شتي. Alors هذا الشيء هذا ما يعجبش بعض من الناس اخرين اللي يقول لك انت راك قاعد على حسابهم هما، انا راني قاعد نشجع على je sais pas كيف يسموها بالعربيه هما، la prostitution. واحد السيد خطراني je l'ai bloqué من عندي، كان دخل معايا je sais pas، حسبته شويه مثقف، حتى قال لي هذه c'est la prostitution، je l'ai bloqué. ما حبيتش نجاوبو parce que لو كان نجاوبو نقول له كلمات ما يعجبوهش، وانا ما نقدرش نقول كلمات للناس، متربي ما نشتيش. هما الناس يحسبوا كي هو يقدر يقول كلمات كيما هكا، ما يقدرش نرد عليه، كون نرد عليه بالك يكسر ال portable تاعو. Donc نقول انايا خلي، bon je l'ai bloqué خلاص. Alors اليوم ثاني كاين واحد السيد اسمه، attendez je vais voir son nom، وقيلا هذا ساسي محمد. هذا ساسي محمد. كي تكلمت انا على l'affaire تاع باب الزوار ما عجبوش الحال، قلت لهم انا الناس اللي يحب يصوم يصوم، اللي ما يحبش يصوم الله يسهل عليه كذا. غاضوا الحال وقال لك انت راك تشجع في الفسق على حسابه هو. هذا الارهابي هذا parce que شفت شوية واش محط في نتاعو في الاخر في la page تاعو، c'est un terroriste هذا السيد هذا. كيما قال الانسان يتهم سيدو، انا ما يعرفنيش parce que كون جا يعرفني ما ينجم، كون تلاقى انا وياه هكا face à face ما ينجمش يهز عينيه معايا. الناس كيما هادو نعرفوهم حنا من c'est-à-dire مسخين، donc ما كان له نزيد نقول لكم واش يقول. Alors السيد هذا ما عجبوش الحال، يقول لي انت كي دير زعما كي ندير الغناء هذا ونزيد نقول انا بلي الناس اللي يحب يصوم يصوم، اللي ما يحبش يصوم الله يسهل عليه، je donne mon avis pour lui، انا نشجع في الفسق. Je sais pas اذا انا هو بالغناء كيما هادو قاعدين يشطحوا الناس ومنا راهم تاع الفسق هادو تشوفوا فيهم كامل يشطحوا، كامل يشطحوا ليه هو parce que باش يجي هو يفسخ معاهم، يعني dégueulasse كيما هذا. ما على بالوش بلي الناس هادو تزهى راهي تغني راهي منا، بصح ما على بالهمش بالشيء اللي يخمم عليه هو non. Alors حنا كي نديروا الغناء ونشطحوا منا حنا نتاع فسق، بصح هما كيديروا زواج المتعة، زواج المتعة موش non هذاك موش فسق، هذاك هذاك يجوز، d'accord هكا ساسي محمد يجوز كي ديروا زواج المتعة اللي بالسته بثمانية نساء تديو بالثمانية بست نساء، طيش خمسة زيد دي اربعة، طيش اربعة ودي خمسة، ودي خمسة كيما قال واحد ليلة قعد مع ليلة مع هذه وروح كيما قال، ولا قعد سمانه وخلي الاخرين يديروا واش يحبوا. هذا موش فسق، هذا موش فسق. خليو النساء مساكن حتى يوليو يروحوا على جلد الماكلة ولا على جلد طرف خضرة ولا طرف الحم، يروحوا يديروا حوايج ماهمش ملاح. هذا خاطي فسق. حنا اللي نديروا الفسق بالغناء هذا. انتم اللي تشجعوا على النساء اللي يروحوا لسوريا ويروحوا للعراق ويروحوا منا يديروا جهاد، ما نسميهش بالعربية parce que شوية فاضح، نقول la prostitution، جهاد تاع la prostitution خير ما نقول بالعربية parce que فاضح شوية. هذا حنا اللي درناه، حنا اللائكيين، حنا اللي نشتيو الغناء ونشتيو الزهو، حنا اللي درنا هذا الشيء هذا. هذا ما كتبعثوا النساء يروحوا للارهابيين، يتزوجوا بهم كيما قال واحد، كيما قالت خطره واحد التونسية مسكينه في فرد ليلة دخلوا عليا 14 واحد، 14 واحد كيما قالت، كي يدخل واحد يقعد اللهم اعطى زوج شهود يخليوه قاعد معاها ساعة من زمان، يخرج يقول لها انت طالق انت طالق انت طالق، من بعد يدخل واحد اخر كيما قالت لهم التونسية هذيك 14 واحد يدخلوا عليها ليلة واحدة. هذا ماهوش فسق هذا، لا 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 يا اخي مسخ، يا اخي يا اخي مسخ يا اخي. قبل ما تهضر على سيدك لازمك تعرف شكون هو سيدك. انا سيدك وسيد سيادك، عمري ما خاطيني الا الامورات هذو، والناس تعرفني يعني عندي مع قدا دوكا معاهم الناس احبابي وصحابي ورانا فيه منا. انا كيما قال واحد هما الكل يسمعوا فيا، يعيطوا لي trash ولا كاش واحد يكتب لك يقول لك بلي السيد هذا قال لنا كلام خارج الطريق ولا قال خارج. الحمد لله نحترم الناس يحترموني، ما عندي حتى مشكل حتى مع واحد. انتم تجيو تلعبوا فيها باسم ربي وباسم الرسول وباسم راكم شفتوا دوكا la vidéo اللي je l'ai partagée دوكا، حشمت والله غير حشمت يعني والله العظيم. غير مراة algérienne ساكنة في l'Europe، لو كان تشوفوا واش تكلم يعني انا حشمت في بلاصتها، والله غير حشمت في بلاصتها. Mais simplement انا ما نلومهمش، انا والله ما نلوم هاد الاخت هذه المراة هذه اللي تهضر كيما هكذا، انا ما نلومهاش. علاش؟ Parce que اللي غير خضروا لهم المخ نتاعهم، خضروا لهم المخ نتاعهم بهذا الدين هذا، ولاو يحسبوا الدين صح. هذا هو الدين، هو الزنا، الدين هو القتلة، الدين هو الذبيحة، الدين حتى كيف اسمه نتاعنا هذا النبي نتاعنا محمد رجعوه ارهابي، رجعوه زاني، رجعوه je sais pas. ويقول لك ويعطيك ويزيد يعطيك الاخر التبرير، ما يقولكش لا انا اليوم انا مسلم نقول لا انا ما انا على بالي بلي واش يقولوا un prophète ما يديرش الشيء هذا، un prophète mais impossible. خلينا من prophète، انسان يكون عاقل ما يديرش الشيء هذا اللي يتكلموا على النبي تاعنا. وهما بكل وقاحه، بكل وقاحه، بكل يعني يهضروا لك هضرات يعني والله العظيم يخليوكم يا ناس يعني bouche bée bouche bée. حتى هذاك السيد اللي كان مطلعها في الفيديو قالها، نقول لك الحق، قالها نحترمكم بصح كي قلت لي هذا الكلام هذا، قال لها والله غير ساكنة في الكندا مسكينه هالمراه هذه، ساكنة في الكندا، تقول باللي لو كان جات عندي طفله صغيرة مولات 9 سنين ومازال النبي محمد. حي نعطيها له يزوج بها. يعني شوفوا يعني واش تقول هذه المراة هذه، شوفوا واش يقولوا، ما يخموش خلاص، ما يقولوش باللي الطفلة مولات 9 سنين مسكينه راهي bébé، راهي مازال ترقد في حضن امها مسكينه. تاع زواج هذه، نتاع زواج. ومن بعد تقول له احنا شفنا بنات يعشقوا في ولاد صغار تاع 10 سنين. معليش، طفله نتاع 10 سنين تعشق في طفل صغير كيما هي، y a pas de souci، l'amour هذه هي، ما كانش. mais المشكلة نتاع طفله صغيرة مولات 9 سنين ديها واحد في عمره 50 سنة ولا 40 سنه، هذه راهي قالت لهم كل سكتوا. هذه حتى كيف اسمهم، على باليش انا، ما نعرف شكون تهضروا عليهم انتم، الكفار نتاع الكفار كامل ما يديروهاش. على كل حال ماهوش هذا هو الموضوع نتاعنا، نرجعوا عليه واحد الايامات. Alors نرجعوا ثاني دوكا، ما ننساش اني ديما ننسى خاوتي، تبرد نقول لكم صحة القهوة النونه، صحة قهوتكم. انا ديما نشرب قهوة بعد الفطور، هايلة هايلة هايله. Alors المشكل اللي حبيت نتكلم عليه اليوم، parce que الناس قالوا لي يا ودي راه كاين مشاكل بزاف، escroquerie في كل خطره تسمعوا les escroqueries surtout sur les réseaux sociaux. وانا نبهت الناس وقلت لهم ردوا بالكم، tout ce qui brille n'est pas or. انا تشوفوا اليوم في نتاعي par exemple في هذه في ال profil تاعي حاط journaliste، eh ben لازمكم تتاكدوا مليح est-ce que صح انا journaliste. لازم تتاكدوا premièrement، journaliste يكون عنده des articles في journal، un journaliste لازم يكون عنده وين يخدم، par exemple واش من journal يخدم. un journaliste لازمكم تعيطوا للامن، تعيطوا للشرطه، ولا تعيطوا للدرك الوطني. قال هذا منصف رضا ويقول ال journaliste من فضلكم حلوا عليه التحقيق لعله سيد مزيف. Donc attention، ce n'est pas كيما قلت لكم tout ce qui brille n'est pas or. قادر يحط لكم واحد انا رئيس جمهورية نتاع طايتي ولا نتاع منو، ما تمنوه. وكي يبعث لك يقول لك انا راني قادر نحل لك هذيك المشكلة هذيك ولا ندير لك المشكلة هذيك، تعطي له دراهمك وتبعث له الاخر ويقول لك او يجيك فلان نعطي له دراهم و l'espèce، ما نحبش الشاك. ومن هنايا ومن بعد ضلوا تجريو ورا الناس هذو وهما يضلوا يتهربوا لكم، ومن بعد توليو كيما قال واحد يمناصيو فيكم وانتم تجريو في عقابهم. c'est pas comme ça يا ناس. قلنا لكم ردوا بالكم، ردوا بالكم، les réseaux sociaux هذو راهم ما همش حاجة officielle، ما همش حاجة officielle. وقلت لكم قداه الواحد يتكلحوا. غير قبيل كان واحد ال dégueulasse مدير stéthoscope هكذا على صدرو ومدرق راسو ويقول وحط طبيب القلب. Donc هذا واحد كيما هذا déjà كي شفتو دار تعليق كيما هكذا حقرتو، j'ai même pas حبيت نرجع له، j'ai supprimé نتاعو parce que حتى قرتو. طبيب يتكلم كلام كيما هذا فحش، طبيب هذا. Donc هذا مش طبيب، ça dit ما حبيتش انا كان نحوس عليه وين راهو وندير له مشاكل، قادر ندير له مشاكل. même هو يفاصي نتاعو هذا يفاصيه، لاش تيفاصيه نجيبو، لاش تيفاصيه نحيه بكل ما نجيبوه ونديوه للعداله. كيما قال واحد pour usurpation de fonction. كيما قال واحد جاب ربي هو حاط هكا شغل يتمسخر يقول لهم انا الطبيب تاع القلب، parce que انني قلت بلي راني تاع الحب ونتاع منا باش يهفهم. ها راه مداير هكذا ومداير stéthoscope ومداير مدرق راسك وتقول انا طبيب وتهضر هضره نتاع des voyous. طبيب يهضر هضره نتاع des voyous، c'est un voyou. Donc ردوا بالكم، ردوا بالكم. انا خطره ثاني صرات مع واحد في باتنا، حاطط نشوف فيه كذا، الناس تكتب له كذا وهكذا وما نعرف واش وطبيب وكذا. انا نعرف ال directeur تاع CHU تاع باتنا مسيو بالقرون، عيط له قال لي ما يخدمش عندي السيد هذا. زدت عيط لل DSP، المدير الصحه، قال لي ما يخدمش عندي السيد وما نعرفوش. قال لي عمرنا ما نعرفو حنا واحد كيما ب le nom هذا. باش تشوفوا يعني كيما هذا حتى هو tablier، stéthoscope وكذا وهنا. ومن بعد كتبت له تحت، قلت له واش من CHU، واش من وانا جاي تخدم نتايا؟ قال لي CHU de باتنا. قلت له علاش تكذب؟ قلت له كيف انا كنت نهضر مع ال directeur قال لي ما يخدمش عندي. قلت له هضرت مع واش يدير لي، بلوكاني ومن بعد supprima la page تاعو خلاص. هو يحسب كي يدير كيما هكذا ما عادش نلقاوه مسكين. خطراش ما حبيتش نروح معاه بعيد، كيما قال واحد نزيد نعيط la sûreté de ولاية تاع باطنه ونعطيهم نتاعو ويروحوا يحوسوا على l'IP تاعو ويجيبوه، كيما يقول الانسان ويولي ديك الساعة يبكي ويولي. Donc ردوا بالكم نتوما يا نساء، surtout النساء. انا قلت لكم ردوا بالكم، اللي عندها قضية تحب تحطها في العدالة تروح للعداله، ما تشوفش هاد الناس هادو. كي تشوفي واحد يقول لك راني، ولاو des avocats، دوكا des avocats. ولا هما بعد يتريتيو مع des voyous. واش تقولوا لي؟ Des avocats يتريتيو مع des voyous ويكلحوا في الناس، يديو لهم في دراهمهم. او عنده صاحبه شوفوا، كي تشوفوا واحد يقول لك عندي صاحبي procureur وعندي صاحبي كيف اسمه juge d'instruction وعندي صاحبي je sais pas quoi قاضي التحقيق وعندي صاحبي كيف اسمه procureur général، هذو كامل شوفوا اعرفوا باللي راهم ce sont des escrocs. خاطرش الانسان يقول لك عندي صاحبي او c'est un escroc. ونمشيو بالصاحب دوكا، احنا نمشيو بالقانون. انا واحد يبعث لي عنده قضيه نمشي معاه بالقانون، ما نمشيش مع عندي صاحبي. حتى لو كان عندي صاحبي نعيط له نقول له اعطيه الحق نتاع السيد. Mais ماش نقول له انايا اسمع واش تخمم يرحم والديك، كاين واحد المشكل عنده سيد عنده مشكله كيما هكذا، يقول لي oui دوك نفريوها له. نعيط للسيد نقول له اسمع اذا تحب تفري المشكل تاعك جيب لنا 50 مليون اخويا، السيد راهو راني شفت معاه وقدر وهذا مسكين هذا صاحبي وما قال لي 50 منه ولا والو. نروح انا ندي الصوالح هذوك لينا ونقضي له l'affaire تاعو ونضرب هكا. داروا الدراهم بفم بالشوك نتاع الناس، ما يعرف هذا مسكين ما يدي عليه دراهم ما والو، rendre له service pour rien du tout، والناس يديو في الدراهم. و surtout النساء يبدا بالعاني وكذا ومن هنا ويدخلها لها بالعاني وتمسك النساء سهلات tout de suite. وين تخدمي؟ نخدم من هي. بعد يطرش la photo نتاعك ويبدا يهز لها la photo نتاعها ويحطها عنده، ومن بعد يقول لها فاسيها فاسيها، هو déjà هزها. باش خطره اخرى لو كان تحب تقول نشكي بك ولا حاجه يقول لها oui تشكي بيا والله نخرجك كما قال واحد في التالي تالي. يبدا كما قال واحد يولي chanter فيها ويولي نقول لراجلك ونقول لخويانك والله غنحط التصاور نتاعك في sur الفيسبوك ونحط من هنا ونقول لهم ها واش كاين. Donc ردوا بالكم، ردوا بالكم. ما كانش، شوفوا، ما كانش كيما يقول الانسان ما كانش كي الحاجه الصحيحه. ربي صحيح ويحب الحاجه الصحيحه. ما خويا ما نتريتيش معاك، ما نتريتيش معاك. تحب تعاوني على وجه ربي تفضل خويا، ها قدامك المحاكم، ها قدامك عاوني. ما تقوليش انا اعطيني دراهم، ما نمدش الدراهم خلاص. انا ما عنديش دراهم باش نمد دراهم. ما حبيتش تعاوني خويا كثر خيرك، في الامان في الامان. Mais انسان يجي يبدا يقول لك انا راني اختاري فات والله كان واحد السيد مسكين حصل له ولده حكموه ب5 كيلو نتاع كيف، وانا يا اخي نعرف واحد procureur كنت انا وياه بكري كان جارنا ورحت له انا. Alors هو ذاك كامل ما كاينش منها، c'est du cinéma، c'est du cinéma بالعاني باش حتى كيما قال واحد بالك يحرش عليك حتى واحد ولا وحده يقول لها روحي روحي. وصرات هذه، صرات يقول لها الطفله هذه يقول لها شوفي شويه طاش هذيك واش اكتبي لها طراق لها هاو سيد او خطره راهو دار لي وراني راهو جاب لي الفيزا ولا راهو دار لي هذيك، باش هي تمن باش يطيحها في ال piège. ودارت تمد صواردها مسكينه ويدي لها صواردها، ومن بعد كي تقول له رد لي صواردي برك يرحم والديك غير رد لي صواردي، يقول لها ما يقولش ما عنديش، دوك نشوف دوك نشوف، mais pour l'instant راني حاصل، راني مانيش هنا، راني في l'étranger، راني منا وروح روح، حتى يكره لها حياتها، حتى تقول لك هي مسكينه خلينا نسامح بلا ما ندخل في متاهات كما يقول واحد، وروح وروح. الناس اللي ضرهم الدخان بدلوا la chaîne من فضلكم. كانوا ناس يقولوا لي انت كي تكيف حنا رانا احترمنا شويه يرحم والديك ما تكيفش. Eh ben مالا الناس هذو اللي قاعد اللي يقولوا لي كيما هكا من فضلكم بدلوا la chaîne، شوفوا chaîne، كانوا les chaînes بزاف يا اخي وعندكم طاك، بدل la chaîne اخويا، روح تفرج حاجه اخرى ما تفرجنيش يا اخي. اسمح لي انا في المكتب نتاعي ندخن كيما قال واحد لا غالب هكذا، انت ما عجبكش اخويا بدل وخلاص. OK donc انا نقول للناس الخاوتي والخواتاتي هاد النساء مساكن ردوا بالكم. كي يجيكم واحد يقول لكم راهو ياكل واحد ال procureur راهو ياكل سوارد ولا juge راهو ياكل سوارد ولا ال maire هذاك راهو يدي الدراهم ولا الوالي راهو نعرفوا راهو يدي، هادو راهم des escrocs، ce sont des escrocs. ردوا بالكم ردوا بالكم. والناس اللي فاتوا داو لهم الدراهم انا قلت لكم ونزيد نعاود لكم، روحوا faut porter plainte، روحوا directement اطلبوا rendez-vous مع الوكيل الجمهوريه ولا مع النائب العام وقولوا له هاي القضيه هاي القضيه، ودوك تشوفوا كيفاش يجيبوا لكم حوايجكم. لاش ما تخافوش ما تخافوش، راهو يهد فيه يقول لك لو كان ديري لو كان تشكي بيا والله نحط. راه من الناس هذو راهم شوفوا راهم جبناء والله ما يقدر. تشوفي نهار تروحي لل procureur général والله يشوفي غير ما عادش يزيد يدور بك وما حتى يحكموه يولي يسلك كامل. وحكموهم الناس راحوا l'étranger وكي جاو لاحوا لهم les menottes في يديهم باش نتفاهموا مليح، احنا نعرفوهم بالاسم. كلحوا ناس وداو لهم صواردهم وهربوا راحوا l'étranger. ونهار كي جاو كيما قال واحد، ما على بالهمش، هما يحسبوا باللي كيما قال واحد يحسبوا فيها بلي سهله. خطره دخل على تونس ما فاقوش به، كيما قال واحد زاد خطره الجايه، الخطرة الاخرى راح على Alger، على المطار، جا باش يروح قالوا اقعد لهيه، جاو لاحوا له les menottes في يديه وعيطوا المراة اللي دالها دراهمها. Donc انا نقول لكم ردوا بالكم، ردوا بالكم، هاد الناس هادو ما هداهمش ربي، ce sont des voleurs، ce sont des escrocs. ردوا بالكم، راهم ساعات يكتب لك في الاخر، كيف اسمه، في ال profil تاعو واش يقولوا ضابط امن، ولا يكتب لك واش يقولوا juge d'instruction، ولا يكتب لك واش يقولوا اطار سامي، alors que هاد الناس هادو كامل ce sont des voyous، ce sont des voleurs. ردوا بالكم، ردوا بالكم، ردوا بالكم. Déjà ضابط عمرو ما يحط الاسم نتاعو ضابط، هذه عمرها ما صرات. ضابط تلقاه حط حاجة normale. طبيب يحط تصويرته كلها، معروف الطبيب الفلاني، الناس الكل تعرفه، الناس الكل تعرفه بزيو بكلش تاعو يعرفوه. Donc انسان داير stéthoscope ومداير طابليه بيضاء، هذا راه باش يهف بها، راه ما هو لا طبيب لا والو، راهو الريح في الشباك كما يقول واحد، ريح في الشباك. باش premièrement باش يحب يكلح النساء بهذا الشيء هذا، و surtout les femmes مساكن سهلات، surtout اللي تحب تزوج ولا حاجه، يقول لك c'est un médecin، ما لقاش كيما هو، يبدا يهف فيها. هو راهو médecin لا والو، راه c'est un clochard على روحه، c'est un clochard عنده portable شراه بالسرقة ويحط كيما هذا سيخونا هذا اللي قلت لكم عليه قبيل، هذا امين هذا ولا ما عرفوش، c'est un clochard. انا نتحداك، نتحداك اذا راك تسمع فيا، اعطيني وراك، اذا راك طبيب صح صح اعطيني وراك، اعطيني وراك، sinon كون جيت تعاود نجيبك، حتى لو كنت فاصي الشيء اللي راك كتبته هذا وال profil تاعك، والله نجيبك، نتعبني ونجيبك، كون جيت تعاود بالحرام غير نجيبك ونلوحك في الحبس pour usurpation de fonction. ثاني ما فيها لاني درتها هكاك لا والو، ونخليك تبكي. Donc ردوا بالكم يا ناس، ردوا بالكم، راهم sur les réseaux sociaux y a des escrocs، des véritables escrocs، يستناو وقتاش يتلح عليك، غير يشوفك برك كتبت قال ولدي انا عندي قضية في كانش بلاصة وراني نحوس على من هنا، يتلاح هو، يا خويا نعاونك، ما كاينش مشكل يا خويا، راني هنا نعاونك وكذا. ومن بعد بالعقل بالعقل حتى يقول لك راني شفت مع السيد اللي يعرف هذاك منا، قال لي يا خويا قضية سهله، بصح واش نقول لك خويا طلب عليا ياسر. مسكين يحب يقضي حاجته، كيما المراة اللي اختلفت تحب تخرج راجلها من الحبس، مسكينه حبت تخرج راجلها من الحبس، l'avocat نتاعها دار كيف اسمه تواطأ مع des voyous، داو لها صواردها وداو لها حتى الدار نتاعها، عندها دار عطاتها لهم. شوفوا وين لحقت الناس، شوفوا وين لحقت الناس، شوفوا وين لحقت الناس. و l'avocat نتاعها هذا سي خونا يا اخي، شفتوا كي قلت لكم، هي تقول له انا دوك نروح لوكيل الجمهورية نقول له، هو يقول لها ما عندك ما تقضي له، هاكي انت هي اللي تولي تخسري. شوفوا avocat نتاع مراة كيفاش يقول لها. هذا avocat يا ناس، هذا انسان يعني قرا وكما قال واحد وحلف ودار باش يجي يخدم المواطنين، يولي هو بعد يتواطئ مع الناس باش يدي لها دراهمها ويدي لها سكنتها ويدي لها من هنا ويقول هذا. سبحان الله، شفتوا وكيل الجمهورية كي جبد الملف، او كي جبد، هو راه ما كاين والو، لا فيها لا وكيل الجمهورية لا عمي علي، parce que surtout à l'heure actuelle اللي يتحرك تشعل فيه النار. À l'heure actuelle صح كانوا امورات صرات، امورات صرات لتحت لتحت، والناس في الحبس، الناس راهم الكل في الحبس ومازالوا يزيدوا يدخلوا في الحبس، مازالوا جايه. وين كان واحد حاشاكم خامج dégueulasse، انسان escroc، يكون واه يكون حتى وزير، يكون حتى وزير، خاطرش رب العالمين ما يقبلش الظلم، والله ما يقبل الظلم. انسان تلقاوه انسان مسخ، يدرق روحه، يلبس costume، يلبس كرافات، يدير يدير يدير، يجي النهار وين يطيح في ال piège، يجي النهار وين يطيح في ال piège ويخلص على الشيء اللي دارو كامل. النساء اللي داو لكم صواردكم واللي داو لكم حوايجكم، ما تنتظروش، خلاص خلاص، ما تخطرش هذا السيد هذا اللي حكمك تصاوركم او ما يحبش عليك، او حتى لو كان تعطي له مازال يزيد يتبعك، ومازال مادام يشونتي فيك وما يدير لك والو. Donc ما عليك الا تروحي ترفعي دعوه قضائيه. والناس اللي راحوا les procureurs ولا راحوا كيف اسمه الشرطة ولا راحوا للدرك وما حبوش يهزوا لهم ولا واش كاين، ابعثوا لي، ابعثوا لي على الخاص. قال اني رحت لل procureur ما حبش يستقبلني، اني رحت للنائب العام ما حبش يستقبلني، خاطرش كانوا اخرين النائب العام ما على بالوش خلاص، كاين سكرتير تاعو ولا كاين الاخر بالك ما يقولوش خلاص. Donc حنا نوصلوا كيف اسمو نتاعكم للمسؤولين ويستقبلوكم ان شاء الله. وكما قال واحد، البيبان تاع العدالة مفتوحة للناس كل. غير صح كانوا des entraves، كانوا ناس نعرفوهم لا غالب تاع رشاوي نتاع منا، ما يحبوش، كيما قال مازالوا يخدموا، مازالوا يعوموا في الماء الخامج. يجي النهار وين يطلعوا من الماء هذاك ويصرى لهم كيما الناس اللي راهم في السجن. ما نطولش عليكم بزاف، نقول لكم اذا ما رجعت لكمش من بعد، اذا ما كان d'autres informations، نقول لكم صحة سحوركم. ان شاء الله غدوه نرجعوا sur d'autres vidéos. تصبحوا على خير، bonne soirée à toutes et à tous.